متابعينا، وصلت مكنسة الغسل والشفط الموضعي من ماركة امبريوم امتياز ألماني ضمان سنة. مثل ما تلاحظون بالفيديو 3 عمليات بوقت واحد، الضخ المي والزاهي وحركة الفرش الاهتزازية بالإضافة إلى شفط المياه الوسخة راح تنشف عندنا الزولية موضعيا، ويجي وياها ملحق خاص لغسل التخم ورولات خاصة للمسح الأرضية والسيراميك. إذا حبيتوا تشوفون تفاصيل باقي الفقرات موجود الفيديو كامل بداخل الصفحة، وعندنا توصيل كل المحافظات.